بقول لك بدي اقول شغله، عندك casting اليوم مؤخرا، خلينا نقول هاي الحمرا هون هيك. نسرين please حبيبتي انتبه على المحل، انا رايحة نص ساعة على الاقل. موجود وما موجودين. مش افضل لو بتحط ال ceinture؟ واذا ما حطيته شو بيصير؟ هول زبوطه شو ليه عم تشيلوا عن السيارات؟ لا هدول لا رح اجيب لك دركه، انا ما بدي هالشغلة. كيف بدك ما انا دركه، كيف بدك تجيبي لي دركه؟ ما قصرت فيه، هي بيستاهل. لا هو مهضوم، منه الهضامه اذا هيدا مهضوم. يلا يا عم، يا اهلا وسهلا فيكم، يا اهلا وسهلا بعروستنا، نورتونا. ان شاء الله مش مضايقه. لا كله تمام. ايه فاطمة ما بعرف، يحيى عم تحشش عند الجيران. اهلا صباح الخير. Bonjour. موجودين، تفضلي. لك حياتي كلها انا واقفة على الزمور، بدي اعرف مين هي هيدي المرة، مش قادر اتركها. وهو ما كلف خاطره تلفن تليفون. عقل حنظمت من الجاتو ما بيتاكل. شو بدنا نعمل لهالطل الحلو؟ سخني لي السكر، اعملي معروف.